وليه لما الست تطلب مصروف خاص ليها ومحدش يحاسبها هي بتصرفه في ايه؟ الراجل ده بيشوف انها ست انانيه ونيتها مش صافيه وبتحوش عشان تطعنه في ظهره، وهي تشوف ان الراجل اللي بيفتش في كل جنيه ويطلب كشف حساب راجل بخيل ومسيطر وعايز يلغي كرامتها. تعالوا نشوف الخناقه دي هترسى على ايه. هاني ورانيا قاعدين بيراجعوا مصاريف الشهر. رانيا طلبت مبلغ محدد من هاني وقالت له بهدوء: هاني، المبلغ ده هيبقى مصروفي الشخصي بعيد عن مصاريف البيت والعيال، مش هتحاسبني عليه صرفته على ايه، هدوم او لبس او اي حاجة، ده اماني الشخصي. هاني رمى الورقة اللي في ايده، بصلها قال لها: امانك الشخصي؟ هو انت داخلة معركة ولا جوازة دي؟ احنا حياتنا واحدة وجبنا واحد، معنى انك تطلبي مني مصروف محدش يسألك عنه وده بتسميه تأمين؟ الست اللي بتفكر كده تبقى مش شايفاني سند ليها. رانيا ردت عليه وقالت له: على فكرة ده حق الشرعي والإنساني إني ما استناش لما أحتاج منك حاجة أجي أستجدي منك وأستأذن وأبرر. الراجل اللي بيحب مراته بيديها كرامتها واستقلاليتها، مش بيخليها تحس إنها شحاتة في بيتها وبتتحاسب على القرش. هاني ما عجبوش الكلام، رد عليها بكل قسوة: الكرامة مش إنك تقطعي من ميزانية بيتك عشان تعملي لنفسك ذمة مستقلة وأنا طالع عيني وطافح الكوتة. البيت شراكة بينا، طالما أنا مش مقصر في البيت والأكل واللبس والالتزامات يبقى طلبك ده طمع وقلة ثقة. والست اللي تفصل جيبها عن جيب جوزها بتبدأ تحزم شنطتها للرحيل. الأمور كده اتعقدت بينهم والحل عندكم انتم. السؤال: ايه اللي بيكشف نية كل طرف في الجواز؟ هل الست اللي بتطلب بمصروف مستقل ومحدش يحاسبها عليه ست أنانية ونيتها مش صافية للبيت، ولا الراجل اللي بيرفض ويدقق في كل جنيه هو راجل بخيل ومسيطر وعايز يذل مراته بالقرش؟ عايز اسمع رأيكم بصراحة، بس قبل ما تجاوبوا افتكروا دايما الفلوس في البيت اما تكون وسيلة امان وراحة او تكون حبل بيخنق بيه الحب. الراجل الكريم بيعطي مراته قدرها وكرامتها من غير ما يحسسها بالدونية، والست الأصيلة بتسون جيب جوزها وما بتعتبرش استقراره المادي تهديد لأمانها الشخصي.